السلام عليكم خاوتي، كي راكم؟ ça va شويه؟ اليوم غنديرو لكم vlog جديد parce que عندنا شحال ما درناش les vlogs. بغيت نشكركم على 20 K، 20,000 abonnés. الله يحفظكم كاع خاوتي، والناس قال لي راه يتفاعل معنا، ربي يحفظكم. اليوم مغامرة مع صاحبي، هذا وين وصل وهذا القط تاعي. تروح معنا؟ قول دوق معنا، تحوس ولا ماكش باغي تروح؟ ايا خلوك هنا تروحش. وين راك رايح؟ ما تخافش، ماك مخلوع. ندوكش معنا؟ قول تخافش يا ولدي. هي قعد. المهم لكم راهو جماعة، ديمارينا رانا بالبايسكلات. وا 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 وا، رانا طالعين. هاي الجولة اللي هي اليوم في الغابة والحشائش. هيا راه قول شاوش دوب داني صاحبي عنده البيا بشكلة تاعو بها السرعة زايدة. رانا في وسط الجبل ورانا بالبيسكلات، إنها متعبة للغاية. جماعة شوية مشينا شوية عينا. الطلعة هذه قاعد تشوفوا فيها طلعنا. ها هو مغامرة صعيبة اليوم جن. جامي فات عليك واحد 600. اوه شاوش. خرجنا في خليج البيكي بلايندرز. كيسموه بريكين باد. جماعة وصلنا للغابة هذيك اللي رانا رايحين ليها، ودروك شنديرو؟ تبعوا معنا شنديرو. خاوتي دخلنا لواحد الغابة فيها هباطيات. شاوش صفا شوية صفا شوية. هيا نهبطوكم معنا اليوم، راح نطيبوا هذه الحاجة اللي مشى في ميسكم، راح نطيبوا. خمم شوية، خمم مع حمودة. ما يجي. تاع الشباب ونديرو فيها طهو. واي واي. راني نجر في كامل العقبة. يما يما يا جماعة والله هاي البيسكليت بصح في الطاعات ما ننصحكمش بها. اي ما تغامرش بينا. عاود اغلقها. شاوش مروك ستاسيونينا من البسكليتات. وري لهم الدراجات النارية. شاوش جماعة بقول لكم واحد الحاجة، باللي ماشي لازم يكون عندك دراهم باه تحوس، لازم يكون عندك عقلك شوية تاع دراهم برك، ماشي لازم قوي. المهم بسكليت ماشي شرط الثمن تاعها، المهم بسكليت مليح. نقول لكم وين راح بها؟ مستغانم. زيد تنس. زيد ولاية كبار. ولاية كبار تسمسيلت. زيد قريب عين دفلة وداير شلب complet. شفتوا يا جماعة اليوم راح تلعب السيتي مع ساوثهامبتون، مناصر وفي للسيتي، سيتيزنز. المهم دوك نتفرجوا، الا فيها محرز نديرو partie، وإلا ما فيهاش ما نتفرجوش. اي صح دوك نطيبو لكم، شا نطيبو دروك، شا les crêpes في الغابة، اول مرة راح نديرهم تما ça fait plaisir دير les crêpes في الغابة. النار ديشارجاو لنا التليفونات، قام عليه شارجيناهم شوية. اصبر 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 هاودي كان حطبو، اصبر ما داير décalage. ها طلع طلع طلع. اصبر راح نشويو اللحم. جماعة راه راح نشويو اللحم، راح نطيبو غير les crêpes برك. اصبر هذا يجي شوية من تحت بيشعل. ايوا كيما تبن فاهم. ايوا غامرش بينا. جماعة جبت زوج بريكات على الزعف، غامرش بينا باش نبقاو 25 واحد. مرة اللي بدرت بها briquet، مرة ذي لا تفعلها بي. جيبوا papier تبان لي. papier لا والو. شوفوا. هذا تربي ولا باس كاع. like you. والله افضل حاجة عندي نخرج هكا برا، فوت وقيته مليحة، شعل النار، طيب كاش حاجة، الدنيا وما فيها ولا كيفاه. ركبوا الشاشيه تاع الشيف، شيف بوراك. اوه بسم الله. شوف الحاجة الاولى نغسل يديا. زيد الحاجة الاولى شنو نديرو؟ نحتاج جوج حبات بيض. جوج حبات بيض كسروا لي داخل مسقوطي. يا جماعة رجعوا والله grave على بالك. المهم معليش، المهم نبقاو جوج حبات، انا تكسرت غير واحدة. نحتاجو جوج حبات بيض. شنو نحتاجو؟ نحتاجو زوج مغارف تاع سكر، ثلاثة. انا عندي سكر هنايا، هذا سكر بني، سكر قهوي، انا ما نبغيش الحلو بزاف. البني ولا القهوي، المهم قهوي فاهم. زيد شنو نحتاجو فاني؟ نحتاجو الحليب، كاس حليب. بسم الله. زيد انت، زيد انت. la poubelle، la poubelle. Bon عندنا كاكاو، هذه الكاكاو شيكولا تجي بودره، شيكولا تاع البودره، راك شايف بزاف هكا. راني مغارف صغار، ما ديري ما تكثرش. كنت صامت غادي سرقتها لما من الكوزينة. هادي كنت تشوفني كما صافي اما ما كان لا تفرجي الفيديو parce que راه تكماصاي من الطرف. شوفوا هذه هي الخلطة اللي راح نخلطوها، هذه وين سرقتها لما من كوزينه خلطوه خلاص. انا والله ماني عارف، انا اول مرة راح ندير هذا les crêpes، المهم ماني نخلط فيهم. ديروا لي لهم هنايا الحية كيف ما كان لا ام وليد لا والو، الزكي direct بالزكي. ديروا لنا abonner في la chaîne تاع اليوتيوب وجماعه، خلونا نوصلوا 100,000 abonnés، خلونا نحس روحي شغل هكا حاجة خشينه وكاع. المهم يا جماعة دوك شوية نشوفوا كيف راح يخرج هذا. النيران الهادئة. خليها النار كي ترقد كاع parce que راح نطيبو غير النار خفيفة برك، يحتاج وقت طويلة. المهم طيبو. ايوا الشوكولاتة يا خويا يا خويا يدير ام وليد. جماعة نديرو شوية زبدة هنا في الاخر باش ما يلصقش. اليوم ماني شايف روحي راه ندير ديكا. هو على ما كليتهاش منها راهي تهرب. حسرة. نبداو على بركة الله. اروى تشوف قرب. بسم الله. شاوش. اي غير الماء. اي رجعي. لابيري. ارجع اضحك عليا رخيص، من بعد تقول لي واعطيني شوية. جماعة تشوفوا هني نتفرج بس راهي ثقيلة ال connexion، راني سيت قبضت شوية بالفيسبوك. هيا يا جماعة هيا ما تبهدلوناش. ومع الطاقم الطبي سيواصل موقف امس سيكون هناك تغيير عالمي والتدخلات. les crêpes ولا ما les crêpes ش؟ بصح راني خايف هي الهضرة ما تالي صح كاع في النهايات، العبرة في الخواتيم. هذه جات extra plat والله ما راح تصلح لنا، parce que الطاجين هذا مش مليح يلصق. ماشي هذه غير شيكولا راكم تشوفوا فيها، هيا غير شواكيل. بالاخر كيسموه بالنوتيلا، تخدموا les crêpes بالنوتيلا. انا ما كان لا نوتيلا لا والو خويا، خدموها بهذه هنا بالماكسون. فرغها كولا بنن malgré والله ماني عارف راح دي، بصح المهم راهي تبان مليحة وخلاص. la pâte هي ما صلحتش باه نكونوا صريحين معكم. واش علاش خاصنا هنا؟ المهم والله لا كيف كيف، غير نتوما تبغوا كفار كيف كيف، نتوما تبغوا تاع برا وكاع، ما خصها والو. لا كيفاه. اليوم داشي اوي سخونة. خاوتي les crêpes خاطيني فيهم. المهم الطعم مليح ورا. يما والله بنينه والله، هاك تذوق هاك. la pâte ما عرفتش نخدمها برك، خاطيني ندير صوالح. المهم من ناحية البنه والله لا مليحة. دوك زدنا la dose تاع الشيكولا في la pâte ونشوفو كيف راح تخرج. على بالي بلي راح نديرو المغيز. هاي درنا la pâte كي شغل شوية خشينه هكا باش تخرج la pâte شوية يابسة. خوتي بغينا نتفرجوا partie تاع السيتي، ما كاينش ال réseau لا غالب، رانا في الغابة. جماعة راني داير gilet pare-balles وهذا الفوق وهذا لتحت، واحد على الدخان وواحد على الدخان ثاني باش ما يدخلش في عيني، واحد باش ما يدخلش في نيفي. allez زجلي bavettes وذني راهي دايرة عيني يقتلوني انا باش نديرها بلا ما نشوف. هذه la pâte يا تصلح يا ما تصلح. لازم ال cagoule. والله لا طابت يا جماعة. Enfin oui قلبها قلبها قلبها. لا اصبر، لا يديروها هكا يديروا النوتيلا فيها. شوفوا يا جماعة هذا هما les crêpes، هذا واش قدرنا نطيبوا بحال هذه maximum. Chocolat ال banane هاك هاك راكم ذوقوها كي دايرة. خاوتي enfin بعد عناء طويل راني قام طرش بالشيكولا. خدمنا لكم من حبه تاع les crêpes، هي ما حرقتش اي شيكولا برك والله هايلة. تذوق يا حموده، خلاص كاع روحي. واش رايك؟ طبعا طبعا ما تكذبش عليهم. لا لا والله لا عناء على بالك في حياتي ما نجيش نطيب هذه. هذه crêpe pancake، هذه نموت بالشراقه نسيب روحي نلقف ما نطيبهاش. او كملتها كاع خلي لي ال banane حموده بنينه. ما كليتش ال banane. اوري لهم الثقابي روح اوري لهم البغرير. عليك البغريره هذه دوك نقلبها كيف نفرغوا الشيكولا. كابروا يا جماعة رقائق الشوكولاتة. طلع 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 نوريهم. انستغرام تخرج. بدل طاحت. انا ناكلها. ما كاينش تمرميده. لقيتها صاي كرتها هاو نيطوياها صاي دوك نعاودو ناكلوها. جماعة عاودنا رجلناها. يا ربي صرا فينا الباطل اليوم يا جماعة والله. والله ما صلحت كاع. ورتوري كيفاش انا شقمتها. قرب هنا مليحة تتكل تفوت تفوت. حنا ما عندناش لازمش تكون بحال مريقله ولا ما ناكلوهاش. جماعة اللي بغى يطيب les crêpes في الغابة خطه فاشلة، mais la pâte ما تصلحلكش كاع. رجعت لازم تدي معاك ديك الماشينه تاع برا طيبة. جماعة هذوك شوية نديبلاصو، راه نيطوايو شوية البلاصة هنا malgré البلاصة هذه ما عجبتنيش اليوم، ما مسخه بزاف فيها بزاف النفايات. والله اليوم حتى حاجة ما تمشي normal على بالك. يما هذاك على راسك. كاين موتور راه مديكالي ماشي قبل. خاوتي كملنا رانا رايحين بالبيسكليتات بالبوسكليتات رانا رايحين لديارنا. جماعة شوفوا يدي تحسب كنت mécanicien ما كنتش نطيب. جيونس لا mécanicien. المهم جولة مليحة وخلاص. المهم اليوم شوف ما صدقتش صلح والو اليوم، لا درون مشات لا كراب طابت لا ماتش مشى درنا ما كاينش. المهم تمرميده كحلة وخلاص. هاي la preuve. خاوتي صاحبي طاح على راسو والله اقسم بالله. والله. تجرح يا جماعة والله تجرح. هاي ال risque ما تريسكوش يا جماعة والله ما تريسكو. هو عنده frein الاول قوي، فرينات جا نقلب direct. واش روحي؟ ها؟ واش روحي كاع؟ والله خلعتني انا، قلت السيد راح صاي. شفتك كاع ماشي كيصرالي. يدي. مزيان سلامات يا جماعة والله. مزيان سلامات. ما باش يصرا كاع. صرالي طحت. وجهي. انا رايح نمشي نفريني بالتالي، هو جاي يجري وفرينا بالاول دار زوج دورات. لا حول والله ما شفت روحي كاع. زعما يعرف يسوق والله، لا يعرف يسوق يا جماعة والله لا يعرف يسوق. يدي. انا فرينيت سلامات، عندي فرينات ملاح. هو فرينا بالاول دار زوج دورات هكا وطاح على وجهه. مزيان التراب سما ماشي سيما، طاح على التراب. قال لي اذا وين تسرات. امشي انا ولا لي صباط ورا. قال لي صباط ورا. سمير يا ديك ربي والله لا غامرت بينا. هاك هاك. اقسم بالله ما على بالي صرات دروس. صدقني ولا عاودي شا قلت لي؟ والله ماني صاحي. قال لي والله ماني صاحي، لا في شرات لي. والله لا همي ضحك وهمي بكي. خاوتي ظلمت علينا صاحبي وسلامات. المهم ما حاسي والو، قال لي l'afficheur راحت لي. المهم خاوتي ما تريسكوش برك، اليوم درنا مناوره خطيرة وكما يقولوا هذا هو ال vlog تاعنا تاع اليوم. تهلاو في رواكم خاوتي، تلاقاو في فلوقات واحد اخرين. malgré اليوم شوية معاناة بصح معليش. السلام عليكم.